الخير ما حاجة. صبحتي خير. راكي دايرة؟ الحمد لله. ريحتي شوية؟ الحمد لله. ساي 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 ساي، تكتريليش. صحيت. سي مبروك. صح بنتي. خصك والو الحاجة؟ لا بنتي، حمر وجهك، روحي بنتي روحي، سلم لك السعد. Attention de secousse. واش غادي تنخلع بعينك. Attention كندور. واش ياه شا قلتي؟ غندور شي شباب على الفيس وامان دولو. مالكي مشنفه؟ قدور كل يوم كل يوم كل يوم هذاك ال parure، وين تجيب هذاك ال parure؟ parure هذا مكان. ها صح، نروح نركب على حاجة ونروح لخدمتي، ومين نجي نجيب لك ال parure. هذا مكان. كي داير ال parure راك باغيته؟ راني باغي تاع 50. يا ودي نجيب لك لا بغيتي تاع 100 200 300 غرام، خسارة فيك عمري، ودي عزيزه عليا بن عمي، ما عنديش 10 منك. حبيبي في الحاجة نديرها هنا في عيني ونبدا عيني. طول عمرك. ماما صباح الخير امك، كي صبحتي؟ الله يسترك ولدي. ريحتي من كلامك شوية؟ الحمد لله ولدي. اسمح لي ولدي اني غاملتكم. ما تغنيني والو امك. الله يسترك يا ولدي، شوفها في قلبي زيارة نقدر ولدي. ندي ما تزور وين ما تبغي، حمام بن حنيفيه، حمام بوحجر، بوغراره، كيما تبغي. الله يسقم لك الجنان. امين. الله يبعد عليك الظلام ولا الحرام. امين امين. عيطي لفاطمة صحة ولدي. فاطمة شنو كدير؟ مسكين فيه؟ كيفاش كاين؟ الحاجة مريضه مسكينه راهي غايضتني. كاع كيف كيف كاع. على بالك الحاجة الا ماتت رانا مقيوسين برا. شهر برا وشهر بعيد. على بالك لو قاعدة انا وياها قالت لي بلي كون ربي يجيب لك ولد الحلال نشري لك سكينة دار وكوزينه. ها انا ولد الحلال انا كي جيتك انا والحاجة تبغيني غادي نهضر معاها وتعطيني salle de bain زيتنا في بيتنا. خافي شوف قلت عليها. شوف يا اروح شوف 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 الله يبارك. قولي قولي الله يبارك. ها انت كي تقلشي عليا وانا كي حوست عليك. يا درك الحمد لله بنتي. الله يسترك يا فاطمة بنتي. الله بعدك ولاد الحرام. يعني سمحي لي على les couches بنتي، سمحي لي. لا les couches هضروا ليهم. راني غابنتكم شوية بنتي. لا mais ما كاين غابنتنا. شنو درتو لل sport؟ والله ما على بالي، دوك نوض ونشوف خالي شي داود شا كيبان. عندي باغي غير حاجة هكا، حاجة نسرطها، مش باغي لك، مش نجم نسرط انا غير هكا، باغي نشرب شوية bouillon ولا نديرو. يا صح هي خديجة والله ما على بالي شي، بس دوك نقول لها ودير لك la soupe اللي كيبغي تديرها. الله يسترك فاطمة بنتي. لا هي صح، نروح نشوف خديجة شي. صحيتي بنتي صحيتي. يا اختي كي راكي؟ لاباس جمعي. كي راكي؟ لاباس الحمد لله. جمعي كي راكي؟ لاباس غاية. ça va كي غاية؟ الحمد لله. امك كي راهي دايرة؟ امك راه مريضه مسكينه. ياه وخوتي؟ الحمد لله. وبويا راه يخدم؟ كان يخدم وحبسوه من الخدمة. حنا بروحنا رانا نديرو الريجيم، دوك نجيب لك شوية خضرة. شدي. هاكي هاكي قاري قاري نزيدك شوية dessert. هاكي الخاتم بيعيها وداوي ما بيها. ها هيا تهلاي في روحك. روحي. ري كرونديني ما قالوليش تبعيني. شاش تبعينك؟ اختك راه بدا القفه قريب تكور بيها، على بالك بيها. بلا خلينا هذا حوت راه، هذه فلفله، هذا لحم، هادو صوالح بلا اللي ما على باليش بيهم. غادي نخبرك مليح صوالح هادو بيني وبينك فيها قسما. سوالا ما كانش fax direct الغولة، ماشي نهضر معاك. وجدي لي ساندويتش معمر كفته، ما نقدرش نهضر. صح انا درتها بروحي. انا واه. فاطمة جيتيني الخدمة والشيبانيه خليتيها وحدها. ام قابلتها خديجة قدور. وخديجة انا نتكل عليها انايا. والهواري؟ هواري راح يدير marché. قدور نعم. انا باك تضايقت، اني باغية نخرجوا. هذا ما كان ضايقتي، انا نديك تحوسي. هواري بالك. حاجة جا واحد يسقسي عليك، واحد السمين رافد pâtisserie معاه. داري جا عندنا؟ عمري ما شفتها انا. دخله. نقول له يدخل؟ صح. شكون هذا جا عندي هنا؟ اللي يجي مرحبا به، يحوس عليك اللي يبغيك. بخير الحاجة. كيفك الحاجة؟ لاباس. كيفك الحاجة؟ لاباس. ريح ولدي، ريح ريح ريح. شكون انت ولدي؟ انا ميمة، انا جيت قاصد هذا الباب. انا ماني مقطوع من الشجرة، ما عندي ني ماني بويا. جيت قاصد بنت هذيك الكسيرة بنتك للزواج. ايه صح خديجة، صح صح. وانت شنو تخدم؟ عندي حانوت تاع ميغا ماس. شنو هذا ميغا ماس؟ حانوت تاع كاراتيكا. كاراتيكا عليها. خديجة خديجة ارواحي بنتي، ارواحي ربحي لي مزية، ارواحي اقعدي ريحي خديجة، ريحي. خديجة هذا جاي خطبك، شا قلتي؟ كيما تبغي الحاجة. ما نطول عليك ما نقصر يا ولدي، يا ما توردوا لك الخبر ان شاء الله. الحاجة انا تاني ما تطوليش عليا امي. ما نطولش. راك داير ما تخميش بلوك على الكبيرة على هذا ان شاء الله. صح صح. خديجة بنتي شفتي كيف الكاطو وداه، هذا ما يليقلكش، وهذا ما ديريش معاه الدار، هذا ما تبنيش معاه الخيمة بنتي، هذا باب اللي جيعان، هذا كون يقعد بالجوع ياكلك. ولا شا قلتي بنتي؟ اللي تشوفيه الحاجة. لي شوف شا قلتي على هواري؟ شكون واري؟ jardinier. والو ما تزيديش تجبدي لي على هواري. واري. ما على باليش بيها انا يا واري، ما تزيديش تجبدي لي على واري. واري راجل ماله شخصه. مشي شباب ومشي le genre تاعي وصاي، ما تجبديليش على واري. على انت شابه؟ وانا شابه bien sûr، انا شابه عليه، هو شيباني كاع مشي شباب. راكي واقفة عليا، حطيها. راكي تملكي فيا عينيك كيما نتقسم لك. هيا حطي لك شي فيا، حطي ما كيما تشوفي لك شوفها. هيا راحي خدمي خدمتك، راحي. فاطمة هذاك المسلسل تاع البارح جاني النعاس ورقدت. هذاك اليخاندرو مع من تزوج؟ تزوج مع بربره. فرفاره. خاطيش دخل فرفاره، بربره بربره. هذيك مصفاره، هذيك اللي شعرها اصفر، هذيك اللي تاكل من اللحم، هذيك الرقيقة. ايه راكي على ليزا. فاليزا. فاليزا لا بيدو تاع حمام شي فاليزا. على ما تزوجش بها مسكينه. دوك نسقسيهم ونرد لك الخبر. سقسيهم ممكن تدخلي لهم. ندخلهم من الخيط على prise. من الخيط على prise. وانت معايا. ارواحي ارواحي يا ناسي عقرب، ارواحي. ما تحشمي ما تواقري مهودة وتغلي normal. شو كنتي ديري فوق؟ كنت في السطح نطلع في القش. واري واري راح ال marché دوك يجي. راحي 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 الكوزينة اللي جاي راحي. على مسكينه كي دارت لها كيما هكا فاطمة فاتي، على مسكينه. خاش انتي هي حلت لها عيني، انتي كي دايرة كلشي. غريانه خليها تغني، غريانه مسكينه. غريانه. خير اما وخير اما كي تعجبوني ملي تكونوا متذاكرين وتضحكوا بيناتكم انا بروحي نفرح. قلت حاجة اما اخترعت واحد البيتزا اللي ما كاش اللي يخدمها. كيسموها البيتزا؟ سموها سيليمون روندي فو. ياه. واه. شتا فيها قدو؟ شافيها، شوفي هي من الفوق تاع شافيها، فيها الببوش الأقرب، فيها les mollets تاع le mouton، وفيها poulet paralysé، وفيها les olives cicatrisées. شنو هاد الكازيفي ولا واش راك تهدر؟ زيتون تاع العرب اللي فيه الزباطي. صح. واري ارواح ارواح. واه الحاج. حط القفه هنايا. قدور شوف شا جاب. جاب غير الحشيش اما حسبنا قناين. علاه واري ولدي، ما كان كروطه، ما كان طوماطيس، ما كان لحم، ما كان دواره، ما كان بوزوج، جبت لي غير الحشيش. علاه؟ حاجة كاع هذولا كي تقول عليهم بطاطا والحوت واللحم تاع l'importation و congelé. راني جبت لك هذا بيتزا تاع بلادنا، ها هو جديد. هذا اللي لقيت. فاطمة قالت لي واري ادي قفة الكوزينة. رايح الخدمة. ما تشوفيش فيا هذا الشيء كاع يضرك، يركب عليك كوليسترول. تجيب لي بوزلوف، واحد تجيب لي الحوت، واحد تجيب لي اللحم، واحد تجيب لي جبت لكم الحشيش كولوه. تهبلوني انايا. انا قاعد لي هنا راني نشرب. راني نسمش انا، راني نشرب. ايوا راني قاعد. تسمش، راك تسمش. والله العظيم الا غاية تيتا تدمرني، غاية غاية صح. لا لا رسول الله. انت ما ترقديش قاعدة كي الهامة. خديجة، انا كي تلغي الخديجه باغا تقديني بالسيف، راكي مجوعتني، مانيش شبعه كرشي معاك. ما كنت تغسلي لي قشي، قشي تقطع فوقي. شنو درت لك؟ خافي الله يا فاطمة، خافي الله. شنو درت لك؟ ياك انا لا زحافة وقد باركنا مني هلكتك حتى بحاجة، ما باقيليش بزاف ونروح. طولتي. طولت، كرهتو مني بالبزاف. لا لا، خديجة تدي، خديجة جي تديها، خديجة ترقدها. قلت لك بالبزاف، زعما كرهو مني. انا زوجت ولدي باش نجيب مرا ترفدني. حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل. ما عندي تا حد يا ربي، ما عندي تا حد، ما عندي خو، ما عندي خد، ما عندي تا حد، عندي غير انت يا ربي. هم كارهين مني يا ربي. الحمد لله يا ربي. هذه يابسة. دوك نعجن لك انا. كنت زوجتي والشيخ انت وياها هاكا نجيبو وليدات صغار. لا لا، مالحة. درتيها مالحة خديجة علاه معاني. كل قصدي الحاجة. في غرضي. في غرضي. أنا رحت في صالة، قبل علينا. ممكن ما تشخري على ودنيا. كل بشوية عليك واري، كل بشوية عليك، مالك نجرو موراك. أنا غرضي كنت هود لي أنا، والله ما نشبع. المستشار اللي دايرة فينا الحاجة. في داري ناكل بالخوف، الله الله يا ربي. هاد البطاطا درتيها مالحة، لا درتيها مالحة كيما هكا ماناش نجم المالح. كون جات عليها هي كاع ما نديرهاش. يا في داري وناكل بالتدراك وناكل بالخيانة وناكل. حمزة حمزة. بصح الحاجة انت اقسم ما درتي. كنتي ها كنتك. نحضرونيش انتيو. نحضروا غاية الغاية. طلقت العلوم تاعها في الدار، صاي تحكم هي دروك. ها ناد الماكلة كاع ما نبغيهاش، ناد الماكلة نبغي حاجة خفيفة. دقة خفيفة، دقة كولي كولي قبل ما تجي، غير كولي غير صوتي. ربي فاطمة كيما راها تقبل فيا، قبلها ربي تقبلي في الصحة إن شاء الله بلا حرايق. آمين آمين يا ربي، آمين يا ربي. وها أختي راكم عايشين سبحان الله، هذا فريت، هذا حوت، هذا فلفل، هذا زيتون وال dessert. خديجة هدرت معاك قلت لك مين تبغوا تاكلوا ما تحطيش قدامها هي تاكل، هذا الصوالح يديروا لها كوليسترول، وكي تحط سكينة هدر. هدرت معاك شحال وقتها خديجة، وما تبقيش تفرقعي فيا، نوضي جيبي لها الملي تاعها، نوضي. راح اليوم ما ناكلهاش. سكتي! أنا اللي نهضر، أنا اللي نحكم عليها. حطيها، حطيها. كولي، كولي. شوفي لمي الصوالح ودوك نعاود نولي. كولي. خلي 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 وحدي، خلي. تشربي تيا دواك؟ وانا نشرب وحدي. اما لي تشربي تيا نروح انا نوجد لك بلاصتك ونجي نديك. روحي يا بنتي روحي. مالكي مشنفه مالكي؟ وي ما الريحة معاك تبقي مشنفه، قولي لي. غادي نقولك حاجة قدور، كرهت امك راهي غابنتني بزاف، ما قد خديجة رفدتها، ما قدي انا رفدتها، صاي كرهت ديغوتيت، تزيد على الماكلة تتشرط، ما ناكلش هادي ما ناكلش هادي. صاي. روحي نهضر معاك فاطمة، انا ما عزيزه عليا، ما نقبلكش هاد الهضرة تعاودي تقوليها لي، فهمتي؟ وما تدخليليش هادي تاع خديجة وتاع الماكلة وكلش، فهمتي؟ ما راه خاصك والو. روحي يعطيك الحمى روحي. نتفاهموا حاجة قدور؟ تفاهموا واه. باش انا نحس روحي à l'aise راني في داري. واه. حط لي السكنة على اسمي. هذا مكان انا نحط لك السكنة على اسمك، لاخاطش انا نهار الاول طمعتك نحط لك السكنة على اسمك وغدوه تروحي تسني، بصح بشرط تتهلي في الشيبانيه تلاخر. ارواحي ارواحي. بتحط لي السكنة على اسمي امك ندير لها مهد ونولي مهد بيها. الله يسلمك. ايام بحكي شوي. الله يحفظك. مالكي شكاين ما كي غير شكاين يا بنتي، شكاين انا الشيطان يتسنى تربي يديه للنار. ما كي عارفه والو. شنو نعرف؟ ما كي عارفه والو. شنو نعرف؟ قولي لي شنو نعرف. مالكي ضربتي ولا مالكي؟ ثياب المغرب في فمهم وهما بالعود لعينيك. شكون هما هادو؟ كنتك وولدك. مالهم؟ مالهم؟ كي عارفه والو راكي شافتني. شاهد قولي لي شكاين شكاين شكاين. كنتك فاطمة ولدك باغي يحط لها السكنة. ماش من السكنة؟ الفيلا قالت لها حطها لي. روحي يا بنتي خدمتك، روحي روحي، يحط عليها كاع العالم. روحي يا بنتي روحي. كي شافتني؟ انا ما عندي دار، انا عندي داري دايما هي. روحي يا بنتي روحي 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 يا بنتي روحي، حط عليها السكنة. وجدوا هذيك السلسلة royale تاع الشركة؟ راهم يوجدوا فيهم. يروح قول لهم يخفوها. صباح الخير سي خديج. صباح الخير. ça marche شوية الخدمة؟ لا ça marche. وريتو la caisse؟ يا السلعة راهي تتمشى، يا دراهم ماهمش يبانوا، مانيش فاهم لكم انتوما غير راكم تخدموا. شوف العشية تبلع والصباح انت تحل، فهمت؟ ما كاش مشكل. دوك عندي صوالح غادي نقضيهم. الله يساعدك. انا غزالي هيلي انا غزالي في جبل لك تنوار، غزالي هيلي انا غزالي في جبل لك تنوار، انا غزالي هيلي انا غزالي في جبل لك تنوار، انا غزالي هيلي انا غزالي في جبل لك تنوار، انا غزالي هيلي انا غزالي في جبل لك تنوار. نسمة قطبية طلت عقب الليل عليا، نجمة قطبية طلت عقب الليل عليا، سمرة خمرية عينيها عينين غزالة. أنا بنايا وعندي شوكة دونجي. بتلوميني ليه بتلوميني ليه، عينك حلوين قد ايه ولا طايمة عندي ما نقول فيها. خديجة خديجة. عرفتي هذا شهوة؟ لا. هذا اللاك تاع الدار في التراب، باقي غير قطع الهواء. هيا وين هذا ورقة الهواء؟ ورقة الهواء راك حاسبها ساهلة، هاي راك تصبري مزيان، ما قالوش على ورقة الريح. نقول لك حاجة راني مدمرة فاطمة، هاد الخدمة اللي راني نخدم فيها هذه تاع البيتزيريا وراني نشتكل على الخدامة، الربح كاع ما رانيش نشوفه. بصح علاه راك غابن روحك هاك مشيط روحك؟ بيحة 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 ودراهم دراهم جيبهم لي ليا انا ندسهم. نبيعها ونص تاع دراهم يقعدوا عندك ونص ندفعهم لاكنا باش يكونوا عندنا les intérêts. شوفي غادي نروح ندوش راني عيان شوية. ها؟ روح صح روح. صباح الخير. صباح الخير ولدي. مالك قدوش؟ غير خير يا ولدي. غير خير. وري روح شوف. الله يحفظك. وجهك راه صفر، قطرة الدم ما راش فيه. مال ولدي ماله؟ ما على بالك بوالو امو. احكي لي يا ولدي، ما عندك لا خو لا خوت لا حتى واحد، عندك غير انا وربي. احكي لي شا عندك يا ولدي، احكي لي. على بالي امو كاين غير انتيا ولا ربي. ماكش مغبون ولدي؟ لا شوية الخدمة راني تعبان شوية عايب شوية. يا ولدي روح، الله يجيب لك ان شاء الله الخير والخمير، الله يحفظك، الله يسترك يا ولدي يا ربي. عندي غيرك الولد يا ربي، السترة يا ربي يا ربي يا العزيز يا الكريم، السترة وحفظه. تشربي قهوة كحلة ولا بالحليب؟ كحلة. هاي ساكتة بزاف بزاف. ساي ساي ساي، كثريليش خديجة، كثريليش بزاف. لا سكري لا سكري. انا ما كي طالقه. نوضي نوضي قلي ساعة، نوضي نوضي. تشربي السم. سمحت نجلس مالها ثاني يعني. تشربي السم؟ انا نشرب السم. هي كاينه حاجة الحاجة وكل عليها غير ربي. واري ولدي، هذا خيري، هذا رزقي، كما خيري ورزقي ما راهي تحير فيا، بصح انا ما عندي ما نقولها. ربي يخلص، ربي يخلص فيها. والله يا عقايب هذيك سيدي قسما بالله، انا شا باغي نقول لك، نوكل عليها غير ربي، حسبي الله ونعم الوكيل. انا غادي نخدم صالح. نعم. السلام عليكم. سلام. سي منير، راه كاين واحد باش تستقبله. صافي الله يدخل. السلام عليكم. صباح الخير. صباح الخير سيدي. مرحبا. والله الحمد لله. سيدي المدير، جيت على القضية، كاين واحد المرأة كبيرة عجوزة وما عندها حتى حد، ما عندها لا دراري لا والو، وراهي من دار لدار. قلت انايا نجيبها هنا لدار رحمة. شوف، احنا ماذا بينا كل المواطنين اللي يشوفوا ناس هكذا ما عندهم حتى حد وما عندهمش مقطوعين كيما نقولوا حنايا، ماذا بهم يجيبوهم عندنا. mais باش نهار تبغي تجيبها تروح للشرطة، والشرطة يعطيني réquisition اللي تثبت اسمها ومن هي وهذه. ونهار اللي تجيبها تجيب الوثيقة هذه باش المجلس يكون واجد وندرسوا القضية نتاعها، لا يبغوا ولا ما يبغوش، ونشوفوا المدة تاع القيامة نتاعها شحال تقعد. ان شاء الله سيدي، بارك الله فيك. على خير. شكرا سيدي. عبدول يا درا شادت. انا نقول لك فاطمة، دخلت عند المدير قلت لها كان واحد العزوجه مسكينه راه غير من دار دار مقيوسه، تا مسكينه شفتني وراني جيت عندكم. قال لي عندها كواغط؟ قلت لها ما عندها لا كواغط لا والو. قال لي جيب لي ورقة من الكوميساريه وجيب لي كوتك. علاش؟ غير مين قلت له ماشي يما. هضر معايا غاية، قال لي عملنا على يومين جيبها لي. على يومين؟ علاه يومين كاع؟ ها فاطمة، على راكي مقلقة، شحال من عام وانتي صابره، باقي يومين راهي رايحة علاه. بصح علاه كاع يومين علاه؟ هما يحكموا. ابكي ابكي دير مندبه. شوف. يا صح. لعلبو الدراهم، لعلبو السكنة، لعلبو كلشي. عطاني صحتي يا ربي، عطاني صحتي. صباح الخير ميمة. صباح الخير ولدي. راكي منورة ميمة. راح نقول لك درت لك واحد ال surprise اليوم، ما غاديش تأمني راسك. غادي نديك تحوسي، شوفي نديك في واحد البلاصة اللي عمرك ما روحتي لها، ليش اللي يروح لها، ما كاش اللي يدخل لها، وانت عمرك لا روحتي لها. ها ولدي راك نحوس على نواظر تاوعي السبحة ما لقيتهمش. كيف ديري بنواظرك السبحة انت؟ كي غادي تركبي في اللوطي وتحوسي وكلش عينيك ويبقوا محلولين وتشوفي الدنيا بركي ما تزعقي. والله يا ولدي البارح ما غمضتها. خير ان شاء الله. كاع المنامات تاع سيدي ربي طاحوا عليا وقلبي مزير، الله يخرجها على خير يا ولدي. غير خير اما هذاك المنام اللي نمتيه هذا هو خرج لك حاجة تاع فرحه. يا ولدي شنو نقول لك، كيما تدير تفرج عليا، الله يفرجها عليك يا ولدي. امين. قال لك مين تعمر من واحد، ومين تخلى من 10. يطول عمرك اما راني نعرف انت ما عزيزه عليا. شوفي ميمنا انا غادي نشوف من اللوطو وانت وجدي روحك. يا الصحة ولدي، الصحة. دقيقة نجيب لك الكياسة باش تجي تديك. غادي نديرها لك في بالك، ديريها غاية في ودنك. حاجة بح، ومن هاد الدقيقة أنا اللي نحكم في هاد الفيلا. ونزيدك حاجة، طابليتك وهودي قدامي، هودي هودي وجه ال sport. ما قلتي لها الحمام، اما لا جبتك حمام بوحجر وغادي كي يدخلك للداخل غادي تقوم بك واحد الكياسه، دير لك المساج ودير لك الغسول في راسك ودير لك الحنة في كرعيك وتخرجك كي الورده، تولي حمرا كي الطوماطيسه. ما كيما راك دير لي قدر ولادك يديروا لك، ربي يجيب لك اللي يدير لك كيما راك دير لي ولدي. امين امين. هاديك الكروسه باش دخلنا يا ولدي، هاتها هات. صح. الله بالعقل عليك، بالعقل. هيا كيما مدارين ماي، ايه بشوية عليك، هيا شوية شوية ولدي، هاكي هيا صح، ايه بشوية عليك اما. درنا كما هاي دادوش دادوش، ايه بشوية عليك دادوش، ايه بشوية. كتبها راني كتبتها اما. كلفتي الجميع. يا ربي عزيز زغرتي يا زغرتي. ما اسمحي لي على ساعة ونولي. ها ما تبطاش يا ولدي. ما نبطاش اما. ها وانتيا اتهلي فيها. هذه اللي غادي تكيس لي تردك الرخامة. هي صح ولدي، صح صح. تاني هذه مسكينه جابوها جديدة. شوف كل ساعة ساعة يجيبوا واحد يخرجوا واحد، دخل واحد خرج واحد. شوف مسكين. والله غير سقسيت نشوف هذه مسكينه يا الله. خير الحاجة. خير يا ولدي. جابوكو؟ كيف تجابوني؟ هاد الحمام تاع نساء ولا تاع رجال؟ حمام نساء ولا حمام رجال؟ هادي عيطوا لها دار الرحمة. شا هي دار الرحمة؟ شا هي؟ دار الرحمة اللي ما عنده وين يجيه يخلوه يجيبوه يقعد هنا معنا. بصح انا عندي ولدي وعندي داري. يا ودي ما عندك والو الحاجة، دروك الطفرت جابوك دروك الطفرت كيما داروا لولادي داروا لك. هذه ديك الدار العالي وراها في التلفزيون. هذه هي بالذات وبالصفات. علاش راكي تبكي دروك؟ يا طفرت ماش قاش تبكي الحاجة. الصبر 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 الصبر. ديني بنتي ديني. فاطمة ولا نتايا؟ قال هضره من الصباح ونهضر فيها رديتيني فاطمة. هيا نقعد فاطمة فاطمة فاطمة. خديجة اسكت عليا اسكت. كاين على بالك؟ لا حاجة راحت. ما شتاش كاع باش نبقيها على خير. شكون اللي قال لك؟ الغولة الغولة الغولة. عليها كنت قندور الصباح دايها ولا لعبوا لها بكرعيها مسكينه. هذا شاب السينما على كي دايرة قاعدة المندبه تاع هكا. تاكلي راسك ان شاء الله، تاكلي راسك ان شاء الله. وانتيا شا كدير هنايا انتيا؟ يا بلاصتك كاجا وانتيا ما دخلني صوالحك. هذه شنو فيها الطاولة؟ ناضي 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 ما عرفتش الحال فولكا. ونزيدكم حاجة، انا اللي نحكم هنا في هذه الفيلا، انا هي مولات الشيء، واللي ما عجبوش الحال فولكا وجوه الشر. نواشا كي راكي شابه راكي منورة تقولي عندك 20 ans. ما تسقسيك فاطمة، كان واحد l'affaire باغي نتريتيها، خصني شوية تاع دراهم. تاع دراهم؟ تاع البيتزيريا اللي بعتها. دراهم ما كان دراهم بح. بح. اما انا السكنة كتبتها لك على اسمك تانيك بح. اما دخلتها الدار رحمه، فهمتي؟ وانا غادي نقول لك من هاد اليوم ما نزيدش نكمل فيها هاد الفيلم، فهمتي؟ والخبر يجيبوه التواله. انا بروحي كنت نحوس باه تخرج، ماشي غير انت، تخرجوا كاع نتوما من هاد الفيلا من هاد الفيلم، نبقى غير انا وحدي في هاد الفيلا. ما عندكش الفرق راني جيعان. شكون هذا؟ كان عن فيلو بيتزيريا كان عليهم هذا. تسمو ما تستاهلش من عندك. تعود الشر كي ولا عندك دار العجزة قاعد يطلع. يا غير انا دخلت تما دار العجزة. الناس قاعد دخلوا والديهم دار العجزة، كاين اللي ضرب والديه. شوف باينة مقرطين. لا الله يسلمك. لا ديني الدور عقوبه ليكم. تفضل تفضل. راني جاي دقيقة. Oui, je comprends. مساء الخير، الحاجة فضيلة؟ لا، الحاجة فضيلة ماتت. C'est pas الحاجة فضيلة, elle dit que الحاجة فضيلة elle est morte. Et son fils Kadour. وولدها قدور وين راه؟ خرج وما بان عليه خبر. Elle dit qu'il est disparu. Dit qu'on est venu pour récupérer ce qui me revient de droit. Bien sûr, c'est Tout d'abord, à qui ai-je l'honneur? وانت شكون؟ انا مولات الفيلا، بصح انتوما شكون؟ مدام انا محضر قضائي l'huissier، انا بلغنا الحاجة فضيلة في 20 يوم باش تخلي هاد الفيلا لاخاطش ماشي الملك تاعها. هذا ولد مول الفيلا مسيو البير، هو العقد تاع السكنة تاعه. ما نعرفش نقرا. قوات الامن العمومية مدام راهي برا، غادي ترتي صوالحك وغادي تخرجي مدام. نخرج من بيتي؟ هواري، خديجة. كاين مشكل شو عندك؟ مانيش فاهمه، لا قور ولا تشيكو، قال لك هذه الفيلا تاع بوه، قال لك تخرجي. وين نروح وين نروح؟ تستاهلي. انت خدي ارواح. نستاهل ندخل فيلا هذه تاعي، هذا رزقي تاعي وتاعي فيلتي، هش هش تاعي تاعي فيلتي. يا حبس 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 غولة يا تركي دايرة. يا بيبي، روحي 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 وسعيني، روحي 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 روحي. غولة فاطمة بلا عزداج بلا عزداج بلا عزداج، روحي دعوة الشر. شتي دعوة تركي دايرة هذيك فاطمة، هذيك ربي راه يخلص فيها. يا لطيف كي ولات. يا بابا عندك غولة، حلها حلها. هذيك ماشي غولة بنتك، هذيك نحكي لك حكاية تاعها يستعجب فيها الكبير والصغير. هذيك بابا حنبوك احكيها لنا. هذيك يا ولادي كانت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. أماه أماه يا أمي، وشوقاه إلى لقياك يا أمي. أمك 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 قول رسولك في قلبي في حلمي أنت معي يا أمي. رحتي وتركتيني يا نور عيني يا أنس ليلي يا رحتي وتركتيني من سواك يحضنني من سواك يسترني من سواك يحرسني. عفوك أمي. سامحيني. الحمام انا لا جبتك حمام بوحجه، وغادي كي يدخلك للداخل غادي تقوم بك واحد الكياسه، تدير لك المساج ودير لك الغسول في راسك ودير لك الحنة في كرعيك وتخرجك كي الورده، تولي حمرا كي الطوماطيسه. كيما راك دير لي قدر ولادك يديروا لك، ربي يجيب لك اللي يدير لك كيما راك دير لي ولد. امين امين.